بصح وشنو 1.75؟ وشنو 1.75 سنتيمتر؟ لا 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 لا، تسمى هكذا. شوف، راح نزيد نسقسيك هذه، هي لو كان ما تلقاهاش راح نبعتك لقبرك emporter. قول لي واش من عام زدت؟ 1945. يا حي، انا هو باباك اللي جابك وفي 2945 مازال ما زدتش. تسمى انت اللي جبت باباك، ماشي باباك اللي جابك. جبتو ولا جابني، المهم جينا. اراك شو القرعة هذه كلها. هاك ها، شاب الوداد ما نصحاش كل يوم سكران. طل شم ال bouchon سكر تيرير. صح، نسقسيك دوكا، شحال في عمرك؟ عمري 2 دقايق.